بسم الله، توكلنا على الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. إلى الطايف يا جماعة خير. مخلد يقول والله لا تروح معي. أبو غازي. هلا يا أبو المها. الخط. أركب يا أبو المها. تبى ورعك؟ اي والله. تبى بنيتك؟ ابى بنيتي. تبى حرمتك؟ اي نعم. تبى مكبوت؟ اي والله. اركب اركب، نمشي اللي ما تنام عينه، مع الغطاليس، مع فجة الضوء، مع المواذين. تعرف مواذين الديك؟ نعم. حنا عندهم، اركب. بسم الله، توكلنا على الله. والله يا البيت من دون تميم وام تميم انه ما يسوى. هلا هلا. لكن يا توكلنا على الله، والله اللي يقضي الحاجات. يا سكة دخول الباب غيره، ما ندخل بابه. ادري انك والله خوي السعد يا ابو المها، ما انك بتاركني عارض الخط الحالي. احتزم بي يا ابو غازي، والله اني معك في الشر ولا في قده. ما اقدر اخليك الحال. والله يا حرام اني ما اقدر. يا زقنك يا ولد عمي. عطش مشانه. ادري انك المطروح. مشانه يا ابو غازي. حزام الظفر. ازهني. ادري انك الشنار والنار. ازهني يا ابو غازي، ازهني. وين تبغى؟ انا بسوق ازهني. لا مختوم مختوم مختوم، روح من هناك، اركب معاون، اركب معاون، اركب معاون. انت اللي عندك امر الشيخ. لا ما على حتى شيخ وسواق وكلها، اركب معاون. عشان ناخذ من ساهر لنا نعين خير، ونوب تلقاه يمين ونوب تلقاه يسار، ما يسوق ولا يثبت على السرعة معينة، من 140 ينزل ل 80. الله يحييك يا ظلمه. يا مرحبا. ماشيين مش تعرف الحين على طول بس فكر بابا مشانه. طيب بتاع العجلة الحين. استغفر الله، قدم الله يا رجال، قدم. يلا.